بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة خراز عبد القادر، مرحبا بكم. تنتلاقاو من جديد في واحد الحلقة جديدة. الحلقة ديال اليوم الصراحة خصها تكون فيلم مطول. الحلقة ديال اليوم ديال واحد الجريمة خدمت فيها أنايا، وكانت في البداية ديال المشوار ديالي في الشرطة القضائية. لما دزت مفتش ممتاز تعينت في الشرطة القضائية أو في أقسام الشرطة القضائية، وكنت كما تيقولوا مبتدئ ديبيتون، وكنت تنلاحظ أكثر من تنخدم، وكنت غير تابعهم من اللور، وكنت عطي واحد القيمة واحد الأهمية دوك الرجال ديال الشرطة القضائية اللي كانوا كبر منا. كانوا أغلبية دي فرونسيزون، لأن تعرفوا بكري الشرطة اتصالات. أنا غير تنذكر بعض الناس، بكري كانت اتصالات في الشرطة القضائية، اتصالات عند البوليس، اتصالات مثلا المركز تاعي يطلب الطوموبيل البوليس يقول دوزينا كانت باللغة الفرنسية، ما كانش بحال دابا بالعربية. دابا الاتصالات عندنا بالعربية، دابا تيقولوا النجدة 5 انتقلوا لهذا المكان، النجدة 6 انتقلوا لهذا المكان، النجدة 4 حنا تنتواجدوا في هذا المكان، قوموا بهذه العملية، قوموا. بكري كانت فرنسية، دخلنا حنا في 73 بداية ديال 74 باقا الفرنسية. كانت تقول بيسير دو بيس 1 بيسير دو بيس 2 بيسير صافي دير بوست كوموندومون ريجيونال. المهم بلا ما نترجموا هذا الشيء هذا كانت بالفرنسيه. ودوك الناس اللي كنا دخلت لابيجي لقيت انا باقي ناس تكتبوا المحاضر الفرنساويه، حتى الدرك الملكي كان تكتب المحاضر الفرنسيه، حتى لواحد الوقت حيدت الفرنسيه ولا غير العربيه، وتيقدموا مساطير بالفرنسيه. ولقينا ناس داو جابوا في لابيجي فاش كانت عندنا ديك السمعه ديالها ديال الشرطه القضائيه ديال لابيجي، كان عندها سمعه، هي الامر والناهي في المدينه، هي اللي مكونتروليه كل ما هي جريمه. كانت عندها القضيه بالشرطه القضائيه. حتى متى نتجمعوا في شي قهوه تلقى كلنا تنجمعوا في واحد القهوه قريبه للكوميساريه وتما نجلسوا كاملين، وكان الحديث تيدور. ماشي دابا بحال دابا كل بوليسي تيجلس في قهوه حر، كل بوليسي تيجلس هنا ولا تيجلس هنا، لا كنا تيتجمعوا، تلقى القهوه اللي تيجلسوا فيها الدراري د لابيجي مجموعين، وكان الحديث اللي كان تيدور هو حول شي جريمه وقعت ولا شي واحد بحوث عليه شي قضيه. هادشي اللي هذا هو الحوار اللي داير، هذه خدمتهم. طاحت واحد القضيه عشت فيها ديك الساعه في الشرطه القضائيه، وشكرا لواحد السيد، واحد المتقاعد اللي اليوم عنده في العمر ديالو واحد 80 عام، الله يطول عمره، السي الحاج بوشتي، اللي تلاقيته هضر معايا وسلم عليا، وانا هو من تندوز حدا ما تعرفنيش، ولكن متى نسلم عليه وتنوقف قدامه تقول الخراز لاباس بخير، وتيشد لي في يدي ويدو مسكين تترعد، عنده شي 82 عام، قال لي ولدو تترعد، وكان راجل ضحوكي. هادشي باش طلع الله عمره وكان قلبه مزيان. واحد النهار هو يجرني غير في هاد الايام، وجرني من يديا قال لي اجي انا سمعتك تتعاود داكشي ديال الجريمه وهذا وهذا. انا تنعقل مزيان، قال لي راه شي حوايج عاودتيهم وخدمناهم وعقلت عليهم، وصل عن بعد قال لي تتعقل سي الخراز. قلت لي لا ماشي غير تنعقل، عندي مساطير تنقلب عليهم هنا وهنا. واش قال لي عقلتي على بنت الجيار؟ عقلتي على بنت الجيار ولا ما عقلتيش؟ يا كان اللي كنت نبحث فيها وكنتي معاوني انت، وكان معايا با سلام الله يرحمه، وخدمناها ومشينا ودرنا. ويذكرني في واحد القضيه، وسبحان الله العظيم، وبدات يفكرني فيها وتفكرتها وبقات مدهونه في عقلي. كاين بعض القضايا ما تتحيدوش من العقل ديالنا، كاين بعض الجرائم والله ما تيتحيدوا، تيبقاو في عقلنا، ماشي غير في عقلي انا، بجميع البوليس. كان ضباط ومفتشين اللي في الشرطه القضائيه خدموا شي قضايا اللي تتبقى مركز عندهم في عقلهم، ما تتحيدش الا ننساو بعد حوايج تنساوهم، ولكن القصه في جوهرها تلقاها في راسو. وبقى تيعاود لي، وانا عقلت على ديك القصه مزيان، وقت كيفاش خدمناها وكيف مشينا ليها. كانت هي البدايه ديال المشوار ديالي في الشرطه القضائيه، من القصص اللي من الجرائم اللي خدمناهم، وبقيت برا تنعاود
ولدي، مرة تنعاودها خويا، مرة تجي شي مجمع تنعاود فيها هاد القصة هادي. ولكن خلال هاد الجرائم اللي تندير دابا هاد المواضيع شوية نسيتها، ماشي نسيتها، تناسيتها، ما رجعش بزاف اللور باش نجبد. وليت نخدم القضايا اللي عندي في يدي، عندهم المساطر ديالهم اللي هذا اللي تيتقدموا عندي شرطيين صحابي تيتقدموا يخدموا معايا تيفكروا لي بهذا. ولكن هذيك نسيتها، وانها قصه زوينه كما قلت لكم وتسال تكون فيلم. منين غادي نبداها لكم؟ ما بغيتش نبداها من الاخر، نبداها من الاول ونمشيو من الاول. كانوا في قنيطره كانوا البرارك، كان دوار ديال الصفيح، مساكين ديال الصفيح كانوا بزاف. كانت العلامه، كان دوار الارما، كان دوار جديد، كان دوار سوق السبت، كان دوار الطبيب. هادو كلهم كانوا احياء الصفيح، احياء ديال البرارك. كان واحد الجهه المنطقه المطهره اللي كانت واحد الوقت يعيطوا لها الحلوف وداكشي. المهم اسماء كانت يعطيوها الناس بعد الدواوير. وكانت يلاه بدات ديك الساعه في القنيطره، كان بدات الدوله تتحرب دور الصفيح، اي تيجيو تيهدموا لهم تعطيهم بقعه بني، تيهدموا لهم تعطيهم بقعه بني، كيما دابا راه باقا المحاربه ديال دور الصفيح كانت بدات. وهذا الشيء دار واحد الهلع وسط الناس ديال دور الصفيح اللي كانوا عايشين بالتعايش بعضياتهم، وكانوا ساكنين في دوك البلاك ديالهم، وكانوا دوك البلاك ديالهم عندهم قدام سنوات، واحد 30 عام ولا 40 عام ولا 50 عام من ايام استعمار دوك البلاد كاينين تما. ملي تحركت القنيطره كما تيقولوا الناس دوك البلاد تما، وفيهم شجر كبير ديال كريتوسيوم طرقان تدوز بيناتهم، راكم تعرفوا دوك دور الصفيح. كما قلت لكم كان التعايش بين الناس، والناس كانت الناس حمد الله، اللي صور شي حاجه تياكلها، اللي صور شي حاجه عايش بها. ما كانش بحال دابا هاد الطمع وهاد الشيء كلشي بغا يدير وكلشي بغا يصوب وكلشي بغا يدير. كنا وحنا نيت كنا بؤساء وكنا فقراء ذاك الوقت، كنا حامدين الله على داك الشيء اللي عندنا. راكم كيما تعرفوا الناس اللي بسطاء مثلي كنا تنعسوا في الارض، كانت تفرش لنا الوالده في الارض تدير دوك الغطاء واحد الزربيه غليظه وهذا، وتنعسوا حنا الاولاد، حنا الولاد هم كنا مستفين في الارض نتو، وتنجمعوا على طابله واحده. كاين اللي عندهم طابله ديال 3 درجلين، كاين اللي عندهم طابله ديال 4 درجلين، ولكن الاغلبيه كانت طابله ديال 3 درجلين، وتناكلوا في تفصيل واحد. وتدخل تغوت عليك، تدخل تغدى لان كلشي كنا هذا في الغداء. ما كناش عاطين اهميه الثلاجه، مثلا الثلاجه فيها وفيها ما كانش داكشي. التلفزيون الله بان واحد الوقت عشناها زوينه. على ايين لما بداو تيهدموا في دوك البلارك وتيعطوا الناس يبنيو، الناس كاين اللي عندها كاين اللي ما عندهاش. بقى واحد راه بدا تيبني لهيه وهنا باقين، وكانوا القياد ديك الساعه تيجتهدوا تيجريو باش يحاولوا يحيدوا البلارك. كل واحد تعطوها بقعتك، ها هي بنيها، ما غاديش غير نهدموا لك، بني بقعتك صافي، خديتي بقعتك بنيها. وكان واحد الضجه، كان واحد الصداع في القياده، واحد الصداع في هذه الكوميساريه. بعض الناس واجهوا السلطات، مشاو تشدوا تعتقلوا تقدموا المحكمه. كان واحد المشكل زاد على المشكل ديال المدينه ذاك الوقت، المشاكل ديال المدينه زاد على ذاك المشكل. في ذاك الوقت هذاك كان واحد السيد جيار، وكان هذا الجيار ساكن في دوار العلامه. دوار العلامه كان كبير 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 كبير، وكان مسمينه دوار العلامه لان كانت واحد البرج مصوبينه بالحديد وفيه السلم وعالي، وفوق منه واحد لاكاريط، واحد الكاريطه، واحد البيت صغير، وكان تيطلعوا ليه رجال المطافئ. متى تكون شعلت العافيه من شعلت العافيه في شي بلاصه، تيجيو رجال المطافئ تما وتيهبطوا خاب الكاميو ديالهم وتيطلعوا واحد البومبيش تيشوف راه هي في كاينه، هو اللي حيت الدواور كبار العافيه الشاعله باش يمشي الاتجاه، كانوا تيطلعوا تما وتيشوف فين كاينه وتيهبطوا وتيمشيو بالكاميو تيمشيو للوجهه اللي كاينه. على تسمات العلامه، هذه العلامه تعرفوها الناس ديال قنيطره، الناس قدام دابا تبنات ديك البلاصه ولات مدينه، ولات مدينه، ما بقاش هي داكشي. كان واحد السيد سماه جيار، شي تعيط ليه الجيار وشي تعطيه البنتوري. هاد البنتوري الناس راه كانت ما كانش بزاف قلال، الناس نعرفوه البنتوري في صغري. كان واحد الرجل طويل
طويل وعامر، وديما عنده واحد بيكراز على السلالم، وتيخدم وديما عامر بالجير. راك عارف الجير وداكشي. الجير تنقولو حنا هو الراجل تيجير داك الجير بيض هنا في هاد الجهه ديالنا، ما عرفتش في الشمال اش تيسميو، وتيقول ليه البانتوري، تيدير لا بانتور بانتوري ماشي رسام، لا بانتور العاديه تيقول البانتوري. وداك الجير كنا تعرفوا والدينا ملي تيكونوا واقفين قدام الباب وتيدوز هو ولا باس كي داير الجير ولا باس بخير وكي داير البانتوري، وكتعجبو ديك البانتوري هو وكي داير البانتوري. تبان البانتوري متقدم على الجير، خصك تجي شي نهار ضرب من هذا الحيط ان شاء الله، واخا ان شاء الله. وكان بعض المرات داك الراجل كنت نعقل عليه، كان لما تيخدم في شي دار عند شي حد تيصبغ عنده او تيجير عنده وتيشيط ليه شي شويه الجير، تيجيبو معاه وغا تيكون دايز مثلا على شي دار ديال شي صاحبو ولا شي حاجه، وتيوقف البيكا ويوقف هذا ويضرب لهم داك الحيط. كنت يعطيو داكشي اللي بغاو، يعطيوه شي سوان تيمدهم ليه في يديه، ديك الصباغه تتشيط ليه او تتشيط ليه شي صباغه الزيت، يضرب شي واحد شي باب ديال الخشب، كانوا يمكن البيبان ديال الخشب تيجي يصبغ ليه الباب ديال الخشب ديالو، وخلي خويا تيوصلوا شوف راه صاتك شي حاجه هاد المره دوز عندنا. هكا كان عايش داك الراجل. هاد الراجل ما عرفتش انا حياته الخاصه بالدار، ولكن بعد ما وقع لي هادشي اللي غنعاود لكم، انا مع تيعيش، كان تيعيش مع مراته ومع واحد ولده وبنته في الدار. مرتو ما خدامه شي، عنده براكه ديالو، براكه ديال الصفيح ديالو كبحالو كبحال الناس. هذاك الجير مسكين بداو ديك الساعه بعد الناس تيبنيو العمارات في القنيطره، العمارات الاولين اي 3 طاج 4 طاج بقاو داكشي تيبنيوهم. كانت واحد الشركه سميتها ابكو، واحد الشركه سميتها افكا، كانوا شراكه مع نصارى ولا بوحدهم، كانت تشهروا بانه بداو تيبنيو ماشي عمارات ولكن ديور ديال 3 ايطاج 4 ايطاج تيبنيوهم تيعاودوا يبيعوهم. هو كان تيسبق في واحد الدار او تيجير واحد الدار بواحد السلوم ديال 15 متر عالي، وطاح من داك السلوم وطاح مسكين، وبقى شي 5 ايام في المستشفى ديال الادريسي، مستشفى سبيطار الغابه كما تنقولوا، ومات. ديك الساعه ماشي بحال دابا، ما كانش شي زعما ها التامين ها لاسيرونس ها الحقوق ديالو غيعطيوه ما يعطيوه، طاح من السلم مات الله يعاون الله يعاون. اخيرا كان واحد السيد طاح من واحد العماره حدانا سلم تيجيرو ودايرين ماشي السلم دايرين داك اللي تيطلعوا عليها، واحد الاسطرات تيطلعوا عليها فوق، تيطلعوا تيتعلاو واحد الخشبه وتيبقاو يجروها وتيطلعوا عليها فوق، وطاح واحد من الفوق من العلو من 6 ايطاج ومات. وكان الحد وكان نهار الحد وجاو البوليس وجاو داكشي. وهنا تنقول العمال البنايين والصباغ والمهنيين كما كانوا ردوا بالكم من نهار الحد، راه ما كاينش تامين، لكن تيبناي نهار الحد راه ما تيامنوش نهار الحد، ولكن تيصباغ راه ما كاينش شركه تتامن نهار الحد، راك طيح تتبقى ماشي تابع لاسيرونس، لاسيرونس تعرفكش نهار الحد، تتولي تابع داك اللي مخدمك، وداك اللي مخدمك تدخل مع المحكمه وكذا وكذا وكذا. شوف واش تاخذ شي حاجه ولا ما تاخذ حتى شي حاجه، لان انا لاحظت بزاف الحالات ديال الحوادث الشغل ديال نهار الحد ديما تيجي المعلم تينكر سيدي انا ما كنتش نخدموا نهار الحد، لا اسمح لي انا ما خدمتش نهار الحد، واخا يقول لهم خدموا نهار الحد. وتلاحظ بعض البنايين مساكين تشوف نهار الحد وما خدامين طالعين، ومن تطرف فضيحات يحاسبوا العمال ما خدمش نهار الحد، نهار الحد ماشي ديال الخدمه سيدي انا ما خدمتهمش، لا سيرو صلاه تعرفنيش انايا علاش نخدموا نهار الحد. تيوقعوا هاد المشاكل لان تلاحظوا بعض الناس اللي عندهم اوراق ديال البناء ولا دي بروموتور بنايين ولا كذا، تلاحظهم بعض منهم تيخدموا الناس الحد وتيخدموا الناس حد ما عرفتش شو البني اش غيجيب البني، تيجيبوا ناس مسكين من البوادي ناس فقراء تيبنيو لهم وداكشي، ما عرف لا حد لا اثنين لا اسيرونس لا هذه لا هذيك. وهنا تنبه بعض الناس اللي هما اللي تيصنتوا ليا البناي والصباغ اللي تيخدموا في العلو اللي تيخدموا في اي حاجه، ردوا بالكم من الحد. كاين بعض الشركات تيخدموا الحد
وتيكونوا مرخصين باش يخدموا لحد شركات عاديين، وتيكونوا عندهم التامين ديال نهار الحد، ولكن الاغلبيه ما كاينش نهار الحد، وراه ما يعرفكش لاسيرونس، وتبقى حاصل مع ديك خينا، وراه ما غتغلبوش. ان يكون قوى منك، الراجل تيموت يمشي للقبر، والمراه مسكينه تتقم مرت البنايه جاره ولادها تدوح بهم، مرات الجري مرت الجياد، اطلع هنا جيبوا ورقه، هذا جيبوا ورقه شهاده الوفاه شهاده الحياه. هذا تنبيه. هذاك السيد مسكين مات، بقات مرتو مرة كان جابها من البلاد، عمرها خدمات ما عرفها والو، بقات مع ولدها وبنتها. هنا كانت عندها واحد جارتها، هذيك الجاره ديالها مرة مطلقه، وعندها مع الراجل ولد، وساكنه حداها، وعندها امها. هذيك جارتها عطفات عليها، ولات تجي عندها تتعاونها، عارفه ما عندها شيء، تتكلفها بشي خدمه تعطيها لها تما في الدار تخدمها باش تعيشها. شي جيران ولا تيعاونوها تما. كما قلت لكم كان داك التعايش ديال دور الصفيح، اللي كان داك التعايش فاش كانوا الناس الجار تيبغي الجار. هذيك السيده اش كانت تدير هذيك المطلقه؟ كانت واحد السيده دي كوردي، انا عقلت عليها كانت صحيحه، واحد البنت صحيحه ومقبوله في وجهها، وكانت لما طلقت من الراجل وخلى لها ولد تحركت خدمت راسها. اش دايره شي كراس ديال الخضره، شي دراري مع المراه ليهم الخضره، شي 4 دراري تتعمر لهم الخضره، اي تمشي للمارشي كرو لاكري سوق الجمله، وكانت تجيب الخضره، وعندها واحد الدري عنده واحد الكروسه ديالها هي ديال الخيل باش تجيب الخضره تتفرق عليهم الخضره. ودخلت حتى مالين دوك مالين الحوت، دار شي دراري تيبيعوا الحوت، وكانت معروفه بداك المشي ديالها وداك هذا في واحد السويقه اللي كانت حدا العلامه، كانت معروفه. وبقات تحنت على ديك المراه، وهذيك المراه مرت الجياد اللي مات، نسميوه غير الجياد ما عندنا ما نجريوه، كانت عندها واحد البنت، لان قلت لكم كان عندها ولد وبنت. البنت هي الكبيره، كان عندها 14 عام، وعندها 14 عام، ولكن السيده كانت شويه كما تيقولوا شويه غليظه بين ديك البنت، لانه شتها انا في التصاور ديالها، وكانت بنت صحيحه وعندها 14 عام. هذيك بقات تجيب بنتها تجيبها لدارها. ديك السيده تجيب بنت الجير والدار عند امها، تتعاون امها في الدار، بنت ما تقرا شيء، تطيب لها شي حاجه، تتعاونهم لان الدار قريبه للدار. بقى هاد الشيء بيناتهم، هاد المعايشه بيناتهم. وبدات تخرج معاها، ديك البنت تكون غاده معاها وجايه معاها. بعد الناس تقول لهم بنتي هي، حيت ما عندهاش البنت، بعد الناس تقول لهم بنت جارتي كما تيعاودوا الناس، ولا تديها معاها حتى عند خداره، حيت النهار كله جالسه عند خداره، حتى بعض المرات تدي الكاميله تما مع الخداره، الكاميله تيصاوب ديك الكويميله وتتاكل معاهم وداكشي، ومقابله سلعتها ومقابله البيع والشراء ومقابله داكشي، والبنت تديها معاها ديما غادا بها ديما جاي بها. تغيرت البنت شويه في حياتها معاها، ولات تتلبسها بحال البنات، سروال، النهار كان عندها واحد الجيلبه لابسها ولا تتقاد لها، قصات لها شي شويه شعرها، البنت ولات عاطيه شويه كما تيقولوا، ولات عاطيه شويه ولات مقاده، والام ديالها راه خدامه مع اخرى، والامور غادا هانيه. هذيك السيده ديك اللي تتبيع الخضره كان عندها واحد الخدار من دوك الخداره اللي تدفع لهم السلعه. هاد الخدار ما كانش خدام معاها، كان خدار اخرين، قالت لي لا، كان حر هو في العمل ديالو، ولكن هي تجيب لي السلعه بالكروسه ديالها وعندها علاقه به. وديك العلاقه كانت بيناتهم، دارت منه خليل ودار منها خليله، اي تصاحبوا بعضياتهم، ولات صاحبته. تتمشي عنده واحد البراكه بوحدو، وتمشي عندها هو، كان تدخل عندها عادي، تدخل الناس تيقولوا غيتزوج بها، لا راه تزوج بها، لا راه غير مصاحب معها، لا كذا، ولكن الناس ما كانش تهمهم الامر ديالها، هي كانت قاده وهو كان قاد براسو، لانه هو كان بعدا حباس، دوات شي شويه الجريمه، ودوات شي شويه ديال الضرب والجهر والسرقه، ودوات شويه الحبس، وكان شاد راسو في بلاصتو كما تيقولوا، مقرينو على بحال داك الحج المربي كما تيقولوا، ديما مع المال لا يدور فيك. كان صعيب ودار شي وشامات وجالس تما الخضره، بنادم حيد داك الصندوق من تما وكذا، الشاف تبارك الله عليك، تعرفوا دوك خياتنا. وهي كانت عندها علاقه به.
كانت تتسخر عنده ديك البنت بعض المرات، ديري شي ماكله بعض المرات، يمشي عندها للدار تكون ديك البنت حاضره، وهو كان تيشرب، هي ما كانت تشرب، هو كان تيشرب حتى فاش تيكون تما تيبيع مع صحابو الخضره وداك الشيء. اليوم قدا بعض المرات كانت تتكلف ديك البنت الصغيره، تتكلفها باش تمشي تقول لها كي تسالو تسير للبراكه ديالو، جمعي داك المحل وجمعي ليه الدنيا وصبني ليه وقادي ليه وصب ديري ليه واحد القميجه ديالو قادي هكا ودير هكا. البنت تمشي عنده، هو ما مجوج شي، كان مجوج شي وحده وطلقها ما ولدش معاها. وهو فين كان ساكن؟ هو دارهم براكه، وخرج هو واحد المحل من دارهم، من براكتهم خرجوا ودار ديال القزي وداك الشيء وصوب دارو بوحدو، وبقى عايش بوحدو، الباب ديالو تيدخل من لهيه. وقع لي شي مشاكل مع دارهم، ولا بحال مبعد من خوتو وصافي بعد منهم عايش حياته. ولكن كان عنده واحد المشكل هو مع القيد. القيد تيقول ليه شوف راه داركم استافدوا من البقعه، عطيناكم بقعه كبيره غتسكن مع داركم لان كان ممجوج. هو تيقول لي لا انا ما نسكنش مع دارنا، انا عطوني بقعه ديالي بوحدي. تيقول لي حنا نعطيو للمجوجين، كون كنتي مجوج نعطيوك. وفي ذاك الوقت هادشي اللي كانوا تيعطيو، ما عرفتش دابا باقيين تيديروا هادشي، يمكن باقيين تيديروا، اي بانه ما يستافد شيء من شي بقعه باش يبنيها من دوك المحاربات دور الصفيح الا الناس اللي مجوجين. اما اللي هو سيليباتير زفري ما تيعطيوش شيء، هو ما غاش يعطيوه ولكن ما بقاش شاد لهم تما. حتى دابا كاين بعض الدواور اللي تيحاربوا دور الصفيح وتلقاو شي بلاد ما تحيدوش يقول لا ما بغاش يستافد، ما استافدش ما عطاوش ما استافد شيء. راه كاين دابا. هو بقى جالس تما في داك البراكه ما بغاش يتحرك، ودارهم عطاهم فين يبنيو، وبقات الامور هكا. دار هو براكتو مصاب مع اهلو صلاتو على النبي، حاط واحد البراكه حنا النهار دخلنا ليها، دار براكه فين تيناس، وبراكه فيها شي فريج داكشي اللي تيجلس، ودير واحد الكويزينه، ودير واحد المرحاض. حاشاكم واسكم الله. كيفاش المراحل ديال دور الصفيح؟ المراحل ديال دور الصفيح تنعرفوهم انهم تيحفروا واحد الحفره كبيره وتيديروا فيه واحد البرميل، وداك البرميل تيغطيوه وتيخليو غير واحد الجهه فوره وتيغطوه بشي براكه وشي حاجه تولي مرحاض. كان داير المرحاض ديالو وعايش تما، وما بغاش يا خويا ما بغاش يحيد من تما، تيتسنى بانه يعطيه، مع ان القيد قال لي حنا ما نعطيوش الزفريه وحتى الزفري ما عطيناه، اللي ما مجوش ما ياخذ شيء، وبقى ساكن. بقات الامور ديك البنيه تجي عنده، المراه تجي عنده، البنيه تجي عنده. واحد النهار هذيك السيده مرات الخضره اللي هضرت لكم عليها بغات تسافر عند شي عائله ديالها في مكناس، وبغات تجيب شي فلوس، عندهم شي حساب دورت بيناتهم داكشي باش تبدا تبني دارها، لان استافدت هي باش تبني دارها. مشات وجات. لما جات لقات واحد المشكل واقع. اشنو هو المشكل؟ لقات بان داك السيد تيقول، هذاك الخالد ديالها قال لها البنت خرجت عليا عراتني بنت جيه. قالت لي علاش؟ قال لها هاجي غتسنيتك تجي، ما بغيتش نوصل الصداع، غتلقى لي حل الله يرحم والديك. تعرفي الصندوقه ديالي اللي تندير فيها فليساتي وتنجمع فيها داكشي، وحاطين فيها تما واحد 1.5 مليون، حطوا فلوس باش نوض انا يعطوني البقعه ديالي. ها انت فيك تعرفيني فين تنخبيها، راك عارفه انا عايشه معايا انت ياك. ها انت شوفي، ها هما داير واحد الكرسي عنده داير هنا ويحطوا فوق الفراش، وجبد هاد الصندوقه مربيه باقي فيها شي سوانت، ها هما خليتهم مربيه. ما بغيت نقول والو دابا انايا جيت عطيتها الساروت، جات عندي قلت لها هاكي سير جمعي لي الدار وجمعي لي داكشي هذاك. خدات الساروت ما ردتش لي الساروت، والدار بقات مفتوحه، الدار بقات مسدوده. مشيت انايا شفت البنت عطلات ما جابش لي الساروت، وبغيت نمشي للدار وقت الغدا، مشيت للدار تلقى الماء مسدود. مشيت عند امها، ها امك قلت لها بنتك فينا هي؟ قالت لي راه ما جاتش، ما عرفت فين مشات. قلت لها بنتك راه دارت ليها مصيبه، وانا راه غنتسناك انت، غنتسنى السيده تجي ونحلوا هذا الحل. هادشي راه وقع البارح. اشنو وقع؟ تيقول هو بانه كان في المارشي تيبيع الخضره في ديك السويقه، وجات عنده البنت كيما ام الفتاه ديالنا ديما تتسخرها هي تجي، وقال لها كيش يجمع لي الدار. وتيقول بان البنت ما جاتش، جابت ليه الساروت، مشى هو للبراكه ديالو تيقلب عليها ما لقاها شيء، مشى عند امها ما لقاها شيء،
هو خصو الساروت بقى تيداز بهذاك الباب تفتحو، ولما فتحو تيلقى واحد السنه اللي قادر فيها فلوسو، واحد 1.5 مليون تقريبا، باش بغا انه يبني، معلقها في واحد الجهه ومخبيها. تيلقى بان كرسي تحط، لا اللي دخل راه حط الكرسي وتعلى وخداها. وكون كانت هذيك البنت مثلا في الطول ديالو تيجبدها غير بيديه، ولكن هي حد قصيره طلعت وجبدات داكشي وديسباري مشات. الام تتقول بنتي ما رجعتش للدار، ما رجعتش. الاخرى تتقول انا مشيت للكلاس خليتها هنا. هو تيقول عراتني سرقاتني. البوليس مشاو البوليس ديال الدائره ودار شكايه. تيقول هذا اللي قلت لكم، تيقول انا هذيك البنت تسخر عندي وكذا، وهي مع السيده اللي تنبيع شي معها في الخضره وعندي فيها ثقه وكذا، ودات لي منوس ومشات. ما تقول سيدي بنتي ما عرفتها فين مشات، انا بنتي ما عرفتها فين مشات، ما عرفت عندها حد، وما عرفت كذا وما عرفت كذا وما عرفت كذا. دات فلوس فين مشات. الاخر تيقول الاخر انت واش ما وصلتش عليك المكناس، راه فين ديتيها معاك المكناس، ياك ما وصلتش عليك. تقول الاخر اش غدير معايا، انا كنت ديتها نديها معايا، ديتها مره واحده، وفين غتوصل عليا المكناس، ولاش غتجي عندي انا المكناس، وانا كذا كذا، انا خليتها هنا. تيقول له انا تهريت، انا فلوسي داتها ليا، انا ما عرفتش، انا خصني يبان فلوسي. دار الشكايه ديالو، جابوا الحاله المدنيه ديال البنت في الدائره، خداو العمر ديالها بانها قاصره وسرقات، وصيفطوها للشرطه القضائيه. جات عندنا السلطه القضائيه، جات القسم ديالنا هذاك البحث، عاودنا البحث من جديد كما هو معتاد. مشينا سعينا امها، واش تطار فيها مع شي واحد، تطار فيها تمشي عند شي دري ولا شي حاجه ولا كذا، لا سيدي ما عرف على حتى شي حاجه، ولا اغلبيه عايشه مع السيده صاحبتي، تخدم معاها وتخرج معاها وتجي معاها وكذا وكذا. عيطوا لديك السيده تقول لهم انا ما عارفاها مع حتى شي واحد، انا واخا شي واحد منها تكون معايا وتيقول لي وان شاء الله تكبر نتزوجها، ولا كنلقى شي هضره تندور فيه، تقولوا بعدهم البنت باقا صغيره. البنت كما قلت لكم كانت فاخره كذا، فاخره هي تسمعوا تيقولوا فاخره، هي عاطيه العين. تيجي هو تيقول لهم ودي انا حاجه اللي بغيت نقول لكم، انا عندي واحد صاحبي هنايا، هاد صاحبو تا هو خضار لا هو تيبيع الحوت، تيقول هذا وراه فات داز معايا، انا راه ولد كلاسي داز معايا في الحبس، كان مشدود معايا في الحبس، ولما خرجنا بقينا مصاحبين، اوقع بيناتنا واحد الخلاف، المهم ما بقيتش عاطيه قيمه، ما بقاش عاطيني قيمه، كنا تنبيعو نشريو بجوج بعت منه. ولكن قال لهم راه واحد النهار وقال لي هاد البريهيشه غادي نشوف نتزوج بها، نهضر مع امها ومع خلي ديك نتزوج بها. وقت لي بعد من البنت عندها 14 ولا بعد 15 بعد من الناس، قال لي لا غنتزوج بها. قال لهم واحد النهار كنت نشرب انا وياه، وقال لي اخرى راه تناميت معاها، ناميت ديك الهضره ديالك، راه وليت نتفاهم انا والبروس، راه غادي توقف معايا ناخذها نديها للدار وداكشي. وقال ليه تيقول هو قال ليه رانا تفاهمت انا وياه انا والدريه. وقال لي واش غنقول لكم هذا، لا راه بقى تيعاود لي سي اسرار على ديك البنت، بانه تدخل عنده لدارهم وتيديها للدار مره من تكونوا نشربوا، تيبقى يعاود لي الهضره هذه. الا هو هربها دابا في شي قنت، حاطها في شي قنت، انا يعطينيها فلوسي. الا تيتسناها باش دير 16 عام ولا مع 17 عام باش عاد يجيبها ويدير الكاغيط، الله اعلم. المهم انا قال لي تيدخل للدار وتيدير استدعاو او استدعينا داك السيد الاخر. والاخر تيقول اودي انا الصراحه راه درت مع واحد النهار، جبدنا هاد الهضره، كنا في الشراب، قلت هذيك البنيه راه عاجباني وباغي ناخذها، باغي نتزوج بها، نهضر مع امها ونهضر مع مولات الخضره ونتزوج البنت، انا قالتها لي. ولكن باش نقول لك انا قلت ليه ديتها للدار ولا ما ديتها للدار، هادشي ما كاينش. وانا قاعد ديك البنت واحد النهار قلتها لها، قلت لها انا بغيت نتزوج بك واش تاخذيني، وبقات تضحك وصافي. وجات عندي مولات الخضره وقالت لي وانت قلتي للبنت غنتزوج انت واش في عقلك؟ قلت لها بغيت نتزوج بها. قالت لي انا بغيتيها، انا هي امها وانا هي اختها، تزوجها من عندي ولكن بالمعقول، ماشي بداك التطبيق ديالك وكذاك. هاد الهضره اكدت هذيك مولات الخضره، جات قالت لي واحد النهار قال لي انا بغيت نتزوجك البنت. واش الدار دار، واش عمرو ما دار الدار، نشوفوا دار. مشينا لدارهم، دخلنا باش نشوف كاين شي اثار ديال البنت تما ولا شي حاجه ولا هادي ودي. دارهم ساكنه فيها امو وباه، ساكن واحد خوه مجوج عنده شي خواتاتو، بحثنا معاهم، عمر البنت جابها لتما وما يمكنش يجيبها لتما لان الدار عامره. حتى بقينا تنقول لهم حنا شوفوا الا كانت هاد البنت عندك علاقه بها وقلتي الا حطيتها في شي بلاصه ولا خبيتيها ولا وقع شي حاجه، ولنا البنت فينا هي، ولنا البنت.
حنا ما تيهمناش جابتك فلوس ولا ما جابتكش ولا كذا ولا كذا، فلوس ديال السيد. ولنا البنت قال لك اودي انا راه هضره دارت بيني وبينه، ولكن هضره دارت مع ديك وهضره دارت بيني وبين ديك اللي تبيع الخضره، ولكن راه ماشي هاد البنت اشتهر دارنا ولا كيما تيقول هو اشتهر دارنا وقلت الاخر تيقول لي في المواجهه بقى تيقول الاخر قلتي لي دخلتي للدار، قلتي لي واحد الليله بقات معاك، قلتي لي انا متبع الاحداث ديالك، انا بغيتها فلوسي، لا عندك معاها شي حساب، انا بغيتها فلوسي. هنا ولا واحد القضيه، كيفاش البنت عرفت الفلوس بان كاينه تما؟ كيفاش البنت عرفت الفلوس بان الفلوس كاينه تما؟ السيد تيجي لمحالو، تيجمع فلوسو، تيقادها، ديك الخدار عارفه بان عنده فلوس في المحل، داك نسميوه محل ان ديك البركه ديالو، ولكن البنت كيفاش عرفت الفلوس كاينه تما؟ واش عمرها شاركتكم هاد الفلوس ولا شافت الحساب ولا شافت هاد الشيء ولا كذا؟ لا ما شافتش. الاخر تيقول لها لا، ديك الخدار يقول سمحي لي، ديك النهار كنت تنصوب الفلوس كانت جالسه، ما تقولش هي ما كانتش جالسه. اين نهار شحال من مره تندير فلوسي تما تتشوف هي بعينيها، ما عرفت اخويا، انا عرفت تدير فلوس تما، ولكن هي ما عرفه الله اعلم. لا ما يمكنش انك تكون جالسه معاك ولا بقى نقاش وبقى حوار وبقى الشد والرد والمواجهه ما بين كانت على علم بان البنت عارفه الفلوس او ما عرفاش فلوس، وبقات القضيه. البنت ما بانت شيء، ما بانتش البنت، ما كايناش البنت تماما. اليوم غدا البنت ما كايناش، لا اخبار على البنت. تقريبا داز واحد الشهر وطالعه في شهرين والبنت ما كايناش، والبحث والشوافه ان حتى امها مسكينه جات واحد المره عندنا تقول لنا كانت مشيت عند واحد الشوافه قالت لي اللي دار لكم بنتكم هو الدري الطويل، ما طويل ما قصير، اللي تيلبس جاكيطه الجلد الكحله. الشوافه قالت لي وتيلبس هو هذاك تيلبس جاكيطه الكحله هو هذاك. زعما حنا نتبعوا كلام الشوافه، الشوافاتنا عندنا ولا كتعرفي الهضره الخاوي، باقي تنقدك من الفجر بقات تيتك والدري قال لها تقول لنا الشوافه ولا ما الشوافه جات ولا كذا كذا. دازت واحد الايام ودخلت في شهرين 3 شهور البحث. البنت نبحوث عن هذه فائده العائله، انها قصيره، فائده العائله الملف عندنا تما، الا كانت شي خبر اجي يقولوها لينا. بدات داك الحركه ديال الهدم ديال دور الصفيح وفي ذاك الحي، والناس تتبني والناس تتجارى، وبدات ديك حمله قويه ديال تحيد دور الصفيح وداك الشيء. نساتنا حنا ونسات الناس تما الموضوع ديال ديك البنت. واحد النهار جا عندنا هذاك اللي تسرق ديال الفلوس، تيقول جات عنده واحد البنت وقالت ليه انا جيت من مكناس وبغيت نقول واحد القضيه، بنتي راها في مكناس وتلاقيتها في مكناس، وقالت لي عافاك سيري عند امي قول لها ما تخلعيش عليا وما تخافيش عليا، امي راني غنجي، وقولي المولات الخضراء رحمه مولات الخضراء، نقول لها شوفي راكي درتي فيا الخير، ماشي ما درتش فيا الخير ولكن اختي مشيت نطبق على راسي، وقولي لذاك السيد ديت لي فلوسو راني غنجيب الفلوسو حتى لدارهم، راني غنتزوج مكناس وكل شيء غنأدي لكم وما تخافوش عليا. هاد الخبر قالت تما جاج عيطنا عليه، شكون هاد البنت؟ قال لك اخويا والله ما عرفتها، انا جالس تنبيع الخضره تجي عندي السيده قالت لي واش انت هو فلان؟ قلت لها ايه، قالت لي بغيت نهضر معاك، جرتني قلت لها ودي فلانه راه تلاقيتها مكناس وراه غتزوج واحد السيد من عائلتنا، ورجعت عنده وكانت تعرفوا هنا في قنيطره ودارت معها علاقه وداها لمكناس، وقالت لكم امها ما تخافش عليها راه بنتها باقا بالحياه وانت راه غترد لك فلوسك، وهادشي اللي قالت لي. دابا خويا انا قلتها لك وغادي نمشي نقولها لامها. قال لها انت فين ساكنه؟ واش تمشي معاك لمكناس توريها لي كذا كذا؟ قالت لي غنبغي نمشي لمكناس غادي نديك، انا عندي العائله هنايا، ونهار اللي غنبغي نمشي لمكناس يلاه معايا خويا، لا بغيت تهضر معاها. وراه مشات عند امها عيطنا على امها، قالت ما جا عندي حد، عيطنا على الخضره قالت ما جا عندنا حد. تقول ما جات عندكم مرا طويله دايره واحد هذا على كتافها مع واحد الدري صغير؟ لا ما جا عندنا حد. قال لهم خليوها ديك المره غتجي عندي وغنمشي معاها لمكناس. اليوم ديك المرا غتجي ما جات عنده حتى شي مرا، يمكن جات شي مرا هضرت معاكم مشات في حالتها، صيفطتها البنت ولا الله اعلم مشات في حالتها. بقات الامور هذا ماشي باب ماشي حل، هضره دازت. تيقول هو واحد المره حنا قلنا عطينا كيفاش دايره طويله قصيره كذا كذا.
واحد السيد تما كاري في واحد البراكه تما ذاك الدوار، ديك البراكه كاريها مولاه مول البراكه لما جا زاد الاستفاده باش يستافدوا قال لك خلينا خويا لي براكتي، خويا براكتي اخويا غناخذ عليها النمره، راه هذه براكتي وانا غنكاري لك فيها، هذا محالي كاري لك فيها براكه انت ولادك جوج ومرتك، انا خصك تخوي ليا لان شكون اللي غيستافد انت ولا انا ومول المحل. دخل مع داك الخضار في هذه الهضره وقال الخضار انا بغي نشري شي محل، بغي نشري شي محل دابا من حد هذا، لان الاخر قال لي ما تستافدش معايا وخرجني، والاخر صعيب ولادو صعاب غنولي معاه في الحرب وانا غكاري عنده براكه. الاخر قال ليه انا نبيع لك براكتي بويسكو انا ما غنستافدش انا زفري وانت عندك ولادك، خذ براكه وتكاتبوا في واحد القياده خارجه على القنيطره، تيتكاتبوا في القيادات اللي كاينش عليه لانه كانوا مانعين داك البيع والشراء ديال القياده وتبيع وتشري في القياده ودياليزي في القياده. قال لي كاين واحد القياده تيمشي بلا ما نذكر سميتها خارجه شويه على المدينه، راه كاين واحد السيد تما تيكيليزي، اتفقوا على هذا الاساس وطلب منه قال له تعطيني 3 المليون ندوزك البراكه ديالي، ها هي انت بولادك دخل تما وريو بانك شريتي، راه عندك ولادك ما يقدوش يديروا معك شي حاجه. وتمت العمليه بيناتهم وباع عليه ديك البراكه وخدا 3 المليون وغبر وقال لديك بعد الخضره انا راه غادي نحرق، عندي شي فلوس كانت مخبيه عندي وعندي هاد 3 المليون انا غنحرق. داك السيد دبر راسو تكاتبت معاه، مشاو للقياده تكاتبوا بان باع عليه، دبر راسو بغا يستافد بغا يهدموها وغبر ومشى في حالته، ما بقى تيبيع لا خضره لا والو ديسباري. هذاك السيد بقى تما ديك البراكه بقى تا هو تيطلع ويهبط على الاستفاده، تيعرق ليه المقدم تيعرق ليه الشيخ، انت عاد جيتي عاد شريتي لا الكيليزاسيون ما الكيليزاسيون، كاع هذوك اللي عندهم مشاكل خلاهم تما، اللي عندهم مشاكل بغا شي حيد اللي بغا ولادو يستافدوا اللي كذا، بقاو تيعطيو الناس تيزربوا بالناس اللي عندهم حقوق تامه واستافدوا، هذا باش تيقول لهم هدم بني، وكاين الناس ما عندوش فلوس ما بغاوش يبنيو، ما عنده باش يبني ما عندوش شيء، كاين اللي مشى ديك البقعه ديالو وعاود حط فيها براكتو وقال يدور غير الحيط، دور بعد الحيط. كان مشروع كبير ضخم ديال باش يحيدوا ديور الصفيح، لان القنيطره كانت ديك الساعه تولد الساكنه كلها في ديور الصفيح كما المدن المغربيه كامله. واحد النهار هذاك الراجل اللي ساكن بديك البراكه عنده واحد الجهه واحد القنت، هذيك ديك البراكه مدصه فيها الدص بالسيمه وداكشي، ولكن واحد الجهه ديال من الارض داك الدص تشقات وتنفخات شويه بومبي تنفخات ولا متطيح الشتا، هي مشتا تتهبط ليه الماء لداخل البراكه فين تيجلسوا ولادو داكشي. وفكر قال غنحفر شويه ونحيد هاد الشقان وهاد الشيء ونعاود ندير السيمه مزيان وداكشي. واحد النهار نعاود ندير السيمه ونعاود ندير نبلط الدنيا باش ما نخليش ديك لابونت اللي تهبط ليا الماء داخل البراكه. وناض واحد الصباح كانت الجمعه والجمعه ما تيخدموش الخضاره وداك الشيء وهذا قال هو يوم راحه ديالو وناض تيحفر في ديك الجهه تيحفر. هو يجي جارو اللي هو العائله ديال داك الخضار اللي باع عليه ومشى في حالته، جا وناض عنده واحد ولدو وداك ولدهم انا شفتو واحد الدري شويه قاص بسيط، عرفتو الدراري ديال دوك الاحياء كيفاش تيكونوا. وجا عنده قال له صاحبي حنا نهار الجمعه غنتكا وانت عاد جيت تقرقب علينا وكذا، واش تقرقب علينا الصباح هذا؟ حيت هو ناض بكري جاب تسلف واحد الباره وفاس وبدا تيحفر الاخر هو يخرج، لانه البراكه بيناتهم غير داك السور ديال القصدير بيناتهم صدعونا تشد معاه قال لي علاش تحفر لنا في هذا الصباح؟ ماشي حتى نهار الحد ولا الاثنين ولا دبرت ولا تيطلع النهار، وانت يوم الجمعه تنصبحوا متكين زعما نريحوا انت صبحتي تحفر. الاخر رسام الحفير واخا هو هز ديك الجهه رسام الحفير وقال لمرتو نبدل الساعه نمشي للقهوه، لان قال كانوا تناقشوا كاع كانوا غيتزايدوا في غادي يمشيو للشجار. مشى للقهوه. هذاك السيد عنده واحد الكلب في دارو، كلب كبير في دارو. هذا السيد مول البراكه شال البراكه عنده كلب جابوه معاه تنقاو ما عرفت جابوه، ولكن مربي تما يحمي ليه براكته حاجه شويه معزوله وكذا وكذا. هذاك الكلب حيت جا في ديك البلاصه اللي تمربوط قريب بقى تيحفر
بقى تيحفر هو بدا يجبد حوايج لباس، بقى تيجبدو قديم. المرا شافت داك اللبس تيحفر، زاد تحفرت شويه، تحفرت شنو هو داك اللبس، تحيد واحد اللباس مجموع كله في واحد الكموسه ديال اللبس، وتتبان ليها يد بدات تتولي عظام. تخلعت المراه، مشات عند راجل القهوه، عطات عليه نوط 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 دجاجي. جا راجل القهوه شاف، بقى تيحفر تلقى جثه مدفونه. هاد الجثه اللي دفنها عريانه. هاد الجثه عندها هنا بلاستيك داير واحد اوتوكولون داير واحد بلاستيك على فمها. هاد الجثه مكتفين لها اليدين اللور، ما جبدهاش كامله ولكن شافها، بقى تيغوت، مشى البوليس دار صداع كذا ما كذا، الشرطه القضائيه. تعرف بانه هاد العائله عندهم لافير في الشرطه القضائيه ديال البنت ديسباريسيون. انا باقي تنخل كنت في الدار، وجاي عندي با سلام الله يرحمه وعيط عليا وخرج عنده حتى كان با سلام، قال لي ركب، كان عنده واحد الموتور. قلت له اش كاين؟ قال لي ركب اصاحبي، ركب يلا تعرف شنو كاين. مشينا لذاك الدوار علامه، ومشينا ودخلنا لديك الدار موضوع القضيه، ودخلنا وتلقاو الاخوان تما، تشخيص قضائي وداكشي، سبقونا وجابدين هذيك الجثه وجابدين دوك الحوايج. اي ان اللي قتلها كما قلت لكم ساد لها فمها داك السكوتش، داك اللي تيدوروا على الكرتونات، وساد ليها نفا فمها بالجهد ساد لها فمها معمر هادني هذه، ويدين مكتفين اللور ديال المحقق قنبه وعريانه، ولكن هي الريحه وكذا. بدا داك الجثه تتحلل، والوجه ما معروفش مزيان، ولكن الشعر ديال البنت او ديال المراه والحوايج مجموعين. اي دي دفنها عريانه ودفن معها حوايجها تما. والغريب كاين واحد صندالة الصباع وحده ديال الراجل، صندالة الصباع وحده مدفونه معها صندالة ديال الراجل يمكن اللي كان تيدفن، طلق صندالته تما محطوطه ودفنها وحطها تما. وديك الصندالة كان فيها دوك الشعار ديال ميريكان، داك بحال الرايد ميريكان داكشي كان تيشريو من الدراري، وهذا مدفونه حتى هي تما. جبدوا الجثه وجبدوا الحوايج، وتبين من خلال البحث ومن خلال الحويجات ديالها ومن خلال الناس يدخلوا ومن خلال هذا ومن خلال الام ديالها اللي جات، تبين بان هذيك البنت بنت الجيار. شي طويني قالت في ودنيها، شي خويت معرفه هما عندها في واحد العقيده، الحويجات ديالها اللي هما واخا هذا تعرفوا بان ديالها، وتعرفت بنت الجيار. وداوها لمستودع الاموات ونظفوها وعاودوا جابوا امها وعاودوا عرفوا بانها بنت الجيار، هي اللي مدفونه تما. داو هذاك مول المحا جبناه وبحثنا معاه، قال لك ودي انا من جيت لقيت ديك الدار مدسه مصوبه، ولكن بعد لاحظت هذاك الشقاق اللي عندي تما تيدخل لي الماء، وبغيت نحيد ديك الدنيا ونعاود نهبط منها، ان مهزوزه شويه ديك الدنيا تما مهزوزه، وجات في القد ديال البراكه وكنت وهذاك تما خلى لي داك خينا تما نهار باع لي داك البراكه، خلى واحد المجموعه ديال الصناد الخاوي ديال البلاستيك وداكشي، خلى واحد 3 بيكار قال لي خذوا، بقيت انا هامل داكشي تما، ولكن محيد داكشي تما ورميتو ما ديرش اهميه. ولكن هاد الايام تنشوف الماء تيدخل ليا من تما وداكشي، والكلب راه هو اللي حفر الماء، بقى تيحفر الماء. انا بديت الحفير، هو كمل الحفير الكلب، لو شي ريحه كمل الحفر. واش وقع وانا لا يمكن نكون انا هو اللي دفنت هاد الجثه في محلي ولا مع ولادي، ولا شريت الدار هكا، شريت هاد البراكه هكا، ولا يمكن انا غادي ندفن السيده وغادي نمشي نقول لكم اجي تشوفوا واحد من مدفونه او نحفر تما او نقرب لتما. بين لا هو لا مراته لا ولادو في البحث بانه بريء من القضيه هذه، ولكن بانت واحد القضيه بانه هذاك الخضار اللي كان ساكن تما من بعد الاختفاء ديال البنت حسب معطيات حسب الجيران، من بعد اختفاء ديال البنت بواحد الشهر ولا شهر ونص نضصص الدنيا، ما كانتش مدصه، كان فيها غير الحجر هكا، غير حجر نضصص هو الدنيا تما نضصها، قال مشتا جايه وكذا كذا، هو يدصص من بعد البنت، ولا هو المشكوك فيه رقم 1. ولكن فين هو ما بانش ما عاودش بان. بقينا تنقلبوا عليه،
تبين لنا بانه خلال الغياب ديالو من قال غنمشي نحرق في الشمال، جا 2 مرات القنيطره، ولكن ما جاش لدارهم تما اللي قريبه، تيجي عند دار اختو. ومشينا عند دار اختو وبحثنا معاه، قال كيجا شي 2 مرات، جا هنا وصافي قلنا مشيتي للدار، قال ما عندي ما ندير في الدار، انا بعد داك الميعاد ما بغيتش نشوف لك الحومه كاع. وجا وجلس معاهم شي يومين ومشى، وغاب واحد الوقت وجا جلس معاهم. واحد معلومه خديناها من واحد السيد كنا تنبحثوا، تيقال لك اودي اش غنقول لكم، انا جا واحد المره فاش جا عند اختو، قلت ليه وفين دابا؟ قال لي اودي راه في الشمال، راه بغيت نحرق ولكن القضيه مزيره تما، كنا مديونا فلوسنا وداكشي. وراه رجعت تما خدام في الخبز، لان الخدمه الاولى اللي كانت عنده هو قبل خدام كان خباز. قال لي راه درت واحد الطوموبيل تما تنفرق بها الخبز وداكشي وهذا وهذا وهذا. وتيقول بانه خرج معاه من الدوار نهار كان غادي في حالته، ومشى بعيد على ديك الحومه، وقال لي بسلامه هو ركب واحد اكسبريس طوموبيل صغيره، اكسبريس ديك اللي عندها بحال البراكه من اللور، قال لي هذه تما تنفرق بها الخبز، قدام واحد الفران تنفرق بها الخبز وسامر تري بيان. قال لي درت واحد الجعيرات طيب والخبز داكشي، وتنفرق انا على الحوانت وتنفرق على داكشي. قال لي فين؟ قال لي في القصر الصغير. تيقول هذاك السيد عطانا معلومات بانه قال لي رجعت للخبز، انه هو كان خباز قبل، كان تيبيع تعرف في الخبز حرفته قبل ما يدخل الحبس. قبل تيقول لي رجعت للحرفه الاولى وتلقى شي مناسبه معلق لبرا وعايش تما، قال لي غنتزوج تما وكذا وكذا وكذا، راه واحد السيده غادي نتزوج بها. شافوا بانه ركب واحد الطوموبيل اكسبريس قديمه، قال لي تنفرق بها الخبز، لانه هو حسب المعلومات والمعطيات قبل ما يدخل الحبس كان معه واحد خير تيفرقوا الخبز في الطوموبيل، تاخذوا واحد الفران تيفرقوه. قال لي وانا راه عايش تما، حنا ما علينا الا نمشيو نقلبوا عليه في قصر صغير. درنا عليه مذكرة بحث نبحث عليه، ربما يطيح شي بلاصه، ولكن انتقلنا قصر صغير. قصر صغير ماشي شي مدينه كبيره. بدينا واحد البحث، حنا مشينا 3 تنبحثوا، ندوروا في المدينه، نسولوا على الفران، نسولوا على كذا على كذا، حتى وصلنا لواحد الفران فيه واحد السيد عنده طوموبيل اكسبريس، رونو اكسبريس، وتيفرق على الخبز، وتيقول ليه البيضاوي، شتي عيطوا عليه البيضاوي. هو مشى تما، مشى قال في الدار البيضاء. هو نهار مشى القصر الكبير، انما القصر الكبير من تما تيسال عليهم باش يحرقوا من البحر، مشى على نية يحرق، يمكن بقى تما وتعرف مع واحد السيده مطلقه عندها فران، وقال لي انا راني خباز، وخدم معاها في الخبز. من بعد قالنا نفرق الخبز، جاب واحد العيال تيخدموا كانوا عندها وكبروه هما المشروع هو وياها، ولا الخبز كاع اللي تيعطيه هو اللي تيفرق تيخرج حتى خارج المدينه وتيرجع قصر كبير وهذا وهذا. لما مشينا حنا قلنا هذا البيضاوي هذا اللي من هنايا، علاش بيضاوي؟ انا ما قالش مقنط، قال بيضاوي، غنسمروا عليه. كانت عندنا طوموبيل سيفيل وسمرنا على ذاك الفران، سمع عليه جا هو يعرفوا المرحوم باب سلام، قلنا شكون هذاك؟ قلنا شكون؟ قال لك هذاك هو صاحبنا، راه هو هبط ساكن ذاك الفران مع السيده، عطاه واحد السكنه، وتيدخل الطوموبيل تما لواحد الجهه مغطيه بواحد القزير، ومن تيخرجوا عيال تيعطيو الخبز هو تيفرق وخدام. مشينا عليه شديناه وقلنا ليه فين ساكن. جاب مواد الفران، قالت ودي هذا راه خدام معايا وعايش معايا هنايا، وانا ما نكذبش عليكم، انا هضر معايا قال لي ودي احنا نزلنا في هذه الخدمه انا وياك، ان انت عندك غير 2 وليدات، انا بغيت ناخذك. قلت له سيدي بغيت تاخذني خذني على الحلال، ولكن دابا نديوها في خدمتنا، تيفرق الخبز وخدام مزيان سيدي، ما تضيعني لا فلوسي لا فوالو، تيجيب الطحين ويجيب هادي ويجيب هادي ويوقف عليها تاع الخبز، وحنا خدامين، الرزق ديالي تناخذو والرزق ديالو تياخذو، كيما كان خدام راجلي ترجي كتدير هاد الخدمه هادي. البنت باقا شويه ديال الجواج كما تنقول، وفين ساكن؟ هنا البيت سيدي، ها هو. طلعتو من البيت تنقلبوا في البيت، وحنا تما خدامين مع داك البيت وداكشي، نجمعوا شي ناس وداكشي. جا واحد السيد قال لك اودي السلام عليكم، قال لك اودي انا راه هاد السيد هذا راه بغيت نقول لكم واحد القضيه، واش نتوما بوليس اسيدي؟ انا لي بوليس اخويا، ما راه بيجي تقنيطره. قال لك اودي حيت هذا تياخذ من عندي الطحين،
وراه عطيني واحد الشيك، راه شيك فيه 1,000,000 والزياده، ها هو عندي، غير إلا كنتو غديو عافاك، انا راه عندي واحد الشيك، عندي ها هو. منين جا الشيك هذا؟ انت عاطي هذا السيد؟ قال لك هادشي تنتبع ونتشارى معاه، تنعطيه وتناخذ الطحين اللي بغيت، من بعد ترد لي الشيك تعطيه الفلوس، عندنا معامله بيناتنا، هاد الشيك راه عندي انا. قلنا داك السيد سيدي غتمشي تبعنا دير تما الشيكايه ديالك، الا بغا يخلصك هو يخلصك، مابغاش يخلصك اخويا مشي دير الشيكايه ديالك. فوقاش درتي انت الشيكات وهادشي؟ قال انت جيت هنايا ودرت حساب في لابانك وهذا مزيان، ايوا عندك شي حساب غتدفع لهاد السيد، دفع هاد السيد الشيك ديالو مشي دفعو. قال لك انا كنت نقول لي ما يدفعوش، ولكن دابا بغا يدفعوا يدفعوا، راه عندي فلوس في لابانك. قلنا السيد سير دفع خويا الشيك ديالك لابانك، لقيتي خاوي تبعنا وصلت على النبي. هذاك السيد ما تبعناش القنيطره، ولكن ربما عاد الشيك خلصوا ليه، الله اعلم خلصوه، لانه كون تبعنا كل ما خلصوش كون تبعنا وجبناه القنيطره. كنا جايبينه في الطوموبيل وكان ساكت يدو ديالهم اللي قدام، هم جالسين حنا جوج اللور جالس وسطنا، واحد الدري صايق حنا جالسين معاه، وتيدور المرحوم با سلام كان انكيتور، تيقول لي عرفتي علاش غاديين بك؟ تيقول لي لا با سلام، مع الشيطان، وراك دوزتي الحبس ودوزتي لابيجي ودوزتي كذا، وراك حريفي، وراه ماشي حنا كوان بغا نهزو الطوموبيل من القنيطره ونبقاو جايين نقلبوا عليك هنايا باش نسولك هذا السؤال، ودابا راك تتمسخر علينا. من هنا غادي نبحثوا باش نوصلوا تما، غادي نكتبوا حنا راه كلشي عارفينه، من هنا غادي تجاوبنا. قال لي انا بغيت نعرفها علاش. قال لي والله ولدي ما تسمع منا علاش، وراك عارفنا علاش جينا عندك، والله ما تسمع منا علاش، وراك تقولها وفي الاخر تقول سمحوا لي انا كنت بغيت ندوخكم، راك ما غدوخناش. وكان كل واحد فينا بالطوموبيل تينغزو شويه، تقول لها تسنطا خدم راجل اصاحبي، خدم راجل معنا من هضره خاويه، علاش جايبيني، علاش غاديين بيا، هضر شويه مزيان، هضر حيت بغيت نحرق ياك. اش بغيتي تحرق؟ حنايا تنشدوه واحد قبل ما يحرق نشدوه، اش تخربق علينا نتايا؟ حيت لقينا عندك سبسي، هضر الخاويه هادي، هضر معانا قول لنا شنو كاين. شد فيه با سلام الله يرحمه، في الطريق كامله هو شاد فيه مابغاش يطلق منه. تنقول لي انا با سلام خلينا دابا ساكتين تنوصلوا، وكنا تنهضروا معاه بشي تهديد، خلينا تنوصلوا تخرج منه، والله حتى تخرج منك، والله حتى تقول انت اللي غتقولها، انت اللي غتقول لنا حنا علاش جينا عندك وعلاش يقول لنا. قلنا لي لقينا بنت جيار، حنا نعاونوك، لقينا بنت جيار ولقينا في البلاصه فين خليتيها وبلاصه فين درتيها، صافي حنا قلنا لك على بنت جيار، لقينا بنت جيار، لقينا في البلاصه فين خليتيها، صافي نزيدو نبقاو حنا نجبدو براسنا نزيدو. هبطنا في القصر الكبير، نشربوا قهوه، باقي عقل، شربنا قهوه في الطوموبيل، خدينا من القهوه شربناها، واش هاد القهوه كات يشربوا هذا هو يقول ليه با سلام الله يجعل هذا الطعام يخرج فيك، حنا تنطعموك الله يجعل يخرج فيك، وخدينا كاس كروطات ودرنا ليه كاس كروط. قال لي با سلام عرفتي وكلتك علاش نوكلوك؟ باش يخرج فيك الطعام اللي غنوكلوك. هو يقول با سلام شعل لي سيجارو، ويقول لي ايه با سلام عنده كازا، انا كانت عندي وينستون، شعل لي قال لي با سلام انا نقول كل شيء واعطيني كازا، ندلع شو با سلام عيط قرو ديال هكاك، شعلت لي انا قروي كبير. هو يقول لي با سلام هضر، قال لي شنو هضر؟ قال لي صافي راك عرفتو كل شيء. قال شنو عرفنا؟ صافي راك لقيتو بنت جيار. قال لي فين لقيناها؟ تما الدار هذاك. صافي تهدأ القلوب. شحال كانت زوينه ملي تنسمعوك بحال الهضره حنا بوليس في الشرطه القضائيه، شحال كانت زوينه ملي توصلوا لذاك اللي قتل، ملي تتسنى واحد الكلمه تقال، واحد الهضره تتبحث فيها وتتسناها تقال، والناس تيتصولاجا وشي تيكميش تيقول الله الحمد لله، تيقول اخويا على السلامه بحال ماركينا بيت. قالك صافي من قال صافي تصولاجينا. قال لي با سلام خرف عليه شويه المينوط، وانا نرخف عليه شويه المينوط، نرخف عليه شويه زعما بدايه الرحمه، نرخف عليه المينوط. قال لك شتاش غنديروا احنا دابا غادي مقصرين. قال لي با سلام كان معلم عليا، كنت عارف والو انا.
قال لي غادي نقتلو غادي انا وياك غادي نبقاو غادي الهضره. انت خرازك تكتب عقل باش تعرف اش تكتب. خذ النويطات، خديت واحد لقيت من بعدنا من الريجيست اللي عندنا ديك نوتروسي داكشي بقيت تنكتب. عاود دينا شنو وقع لي هاد خينا، هاد خينا هذاك داك الحوات اللي بغى ياخذ البنت وقال بغا ناخذ البنت، بقى تيعاود لهذاك على ديك البنت من غيتزوج بها، وبقى تيكذب عليه. قال لي هاودي راه تنديها للدار، مره تكون الدار خاويه، وقال ليه انا خصني نتزوج بها لان انا راه زدت فيها ما بقاتش بنت. هذاك الحوت تيكذب عليه غير باش يبعد منها الاخر، غير باش يسهل الطريق اللي يتزوج بها. تيقول لها تتبغيني وتنبغيها البريحه ولا تجي عندي، راه درت واحد المصيبه ما بقاتش، خصني غير نقاد المسائل ديال ما بقاتش بنت. قال لي واه، قال لي والله العظيم، قال لي والخضار سيق الخبر، قال لي ما بغيتش نقولها لها، هي ساتراني وساترها ما نوجد راسي. الاخر كان ميال ديك البنت او عاجبها ديك البنت الصغيره، اغتنم الفرصه ديال السيده مشات للمكناس اللي قلت لكم، وقال البنت سيري تسخري ليا للدار، هي مشات هو وصل عليها، خلات سلعه وصل عليها. وقال واحد صاحبو انا غنطلع من القهوه لان بعض المرات كيتنفح طابه، قال لي غنجيب طابه. مشى لهاد الجي ورجع ودخل البراكه، لقى البنت بوحدها تما، هو يسد عليها في النهار، سد وجابها. قال لها قول لي اش عندك مع هذاك وكذا وكذا. قالت لي ما عندي معاه والو. قال لها لا غدات فيك وانت دابا بنت. وقالت لي ما كاين حتى شي حاجه. بقى يشد فيها البنت، ما خلاتوش شيء، ما خلاتوش. هو يشدها، هو قاطعها مزيان وشد وخلق البنت. لما تيقولوا ديك كيما تيقولوا دوك تيديروا يد قدام ويد اللور، تغييبه تيقولها خطيره. واحد لعبه شد واحد من هنا ويدير يد هنا، غيب البنت غابت وسد السكوتش جبدو لان تيخدم به دوك الصناط ديالو الكراطن ديالو، سد السكوت هو دوروا على فمه وعلى نيفه. هرا البنت وكتب لها يديها اللور ودار فيها اللي بغا، الا ان البنت لما دوز لها السكوتش، لان عطاتو قال ما عطاشنا بان باختناق، ولكن تيقول هاد البنت مقجوجه، الاكسجين ما داش ليها، البنت غابت، هو تيدير اللي بغا والبنت ماتت. وناض وحفر تما محالهم، حفر ودخل البنت في حفره وجبد دوك الحوايج اللي كان حيد لها، جمعهم كاملين وحطهم تما وجاوبنا على ديك الصنداله ديالو. ولكن هذيك الصنداله راه طاحت ليا من رجليا لان سمعت شي حد حدا الباب، وبقيت ندفن بالزربه ودفنت حتى الصنداله. كانت هي الصنداله ديالو اللي كانت وحده بقات تما مرميه، حنا ما لقيناهاش. الصنداله الثانيه يمكن رماها على الزنقه، ولكن الاخرى دفنها ما بغاش عاد يجبدها، كان تيحفر غير ديك الصنداله وحفر البنت ودفنها وغطاها تما بديك البلاصه. ومن بعد دوز داك الشهر وبلط ديك الدنيا، دار عليها السيمه. ومن بعد على الاخر الكلاخ اللي عطاه الله، واش هذيك الدنيا ما غتحفرش؟ انا اللي غياخذ ديك البقعه غيحفرها، ولا في الدنيا وغيجي الطراكس تهز ديك الارض وتهز داك الشيء وكذا وكذا وكذا. هو قال صافي انا حفرت دفنتها، وحفر ودفنها. لان